بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما راكم تشوفوا متواصلين مع جديد موديلات تركية لعيد 2026. الله يدخل علينا رمضان بالصحة والستر يا ربي، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. كما راكم تشوفوا موديلات بزاف شابين original، سلعه تركيه متوفرة هنا في الجزائر. اللي تحب دير la commande تتصل بالرقم اللي يجوز اسفل الشاشة، ولا تبعث لي message sur واتساب، فايبر ولا تيليجرام. الموديل في الواقع بزاف شباب، حطيت لكم الاعمار والاسعار. بالنسبة للناس اللي راهم يجوهم الاسعار غاليين وكامل، donc خياتي اللي ساعدها الحال تشري مرحبا بها، واللي ما ساعدهاش الحال دير لي like، partage للفيديو، عندي الدنيا باللي فيها، تتابونا باش يوصلها جديد. اللي ما يشريش يتنزه، الاسعار ما نتحكمش فيهم انا، donc الشحن طائره على بها اللي يجو مرتفعين، وكل واحد يلبس لوليداتو على حساب واش يقدر هو. هنا ما بقى لي غير نقول لكم فرجه ممتعة في فيديو لاحق ان شاء الله. مع السلامة.